هلا حنسمع الغنية تحفة هو ميريام كلينك. فوتت الجول جول، فوتت الجول، حطيته فيه وعبيته، فوتت الجول جول، فوتت الجول جول، فوتت الجول، حطيته فيكي وعبيته، فوتت الجول. يوسع يوسع. فتنا عالملعب نلعب مع برشلونة، فوتنا جول مرتب إجا بعيونا، وقت الأصلي عديته تاني جول حطيته تجن جنونا. دقيقة مش قدي أنا قبلت التحدي، دقيقة مش قدي أنا قبلت التحدي. كلينك هي مرة واحدة حنلعبها وخلصت يعني. تضربي. sorry بس طلعت عفوية. مش قصدي. ايه بس بقى. الو ميريام. الو. Hi. Hi. How are you? Bad. Why? هيك. ليه زعلانة؟ حلوة غنيتك؟ لا تسرب لك شيء كثير معصبة. طب وليه معصبة؟ لأنه مش وقته ينزل هلا هيك فرقة ونفوت شكاوى وقصص. Okay، عم نحكيك نحن من اغاني اغاني، بتعرفينا انت؟ ايه اكيد. Okay, you're on air، العالم كلها عم تسمعك. طيب ميمي. Okay. ايه عند ميمي، عندي سؤال. انا بقول على طول عندك فكر متحرر وعندك على طول انه قصص جريئة بتحكي فيها. طيب هلا عم بسمعك انت الغنية، انه كيف انت راضية إيه. عنها؟ في اقول لك شغله، بس حبيبي اقول لك شيء. انا صار لي 5 سنين بهذا ال domaine. بلشت مع عنتر وتهاجمت بطريقة منا طبيعية، عملت كلينك revolution، حكيت عن الوضع بلبنان بطريقة glamorous، تهاجمت بطريقة منا طبيعية، يعني العالم كثير كسرت فيه، خاصة الصحافة. صح. اليوم عم بعطيهم مواد دسم عن جد ينتقدوني. يعني وصلت لمرحلة لا كل هالانتقادات ما كان لها معنى، بس بما انه انت كل يوم تنرجم بحجر من الصحافة ومن العالم وهيك، اليوم at least عندي اليوم موضوع بين ايديكم كلكم والراي العام والصحافة. هلا اليوم مرتاحة انا نفسيا لانه اعطيتكم مواد دسم عن جد تنتقدوني واليوم تهاجموني. هلا بعرف هذا أنا اول ما عندي لقاء لك مشكلة. ثاقب هيك عنا نحن، يعني اخذنا اول لقاء صح. معك. بس ميريام انا بدي لك شغله، انا بالبرنامج وباذاعه اغاني اغاني عندنا سقف الحرية جدا عالي، وانا مع مبدا اني انا مش بهدم بالاشخاص، ما بجي بحط شخص عندي لحتى بس اهدم الصحافة فيه. كثير بتهدم. انا بدي شيء، انا يعني صحفي، رايي رايي إيه، بعرف بفهمك صراحة، بفهمك ردة الفعل. انا معك، وانا كمان بمحل معين تجاهلت الصحافة وما بتعني لي بعض الصحفيين اللي هي اقلام ماجوره وبتكتب وبتساوي. أكيد. بس انا بدي اسالك سؤال، انت لإلك انت لما بيني وبينك عم بحكي talk عن جد بلا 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 هيك bad intention، لا لا بس بلا bad intentions، I don't care، لانه بتعرفي بحكي انا ببرنامجي كثير هيك نحن natural people. Exactly. I know, I know. إيه، بس بدي اسالك سؤال، انت لإلك اليوم انا عم بسمع الغنية، عم بسمع نقزت انه قلت انه لا ما بتنقز، لا في لك شغله، لا عبالي احكي شغله. هو الاه والاوف والاه هيدا انه بتعرف كانوا بجبال انه بال صح، هيدا الاوف والغنى والعتابه والميجانا. الاه تبعي ايه، ما انا الاه بيطلع معي هيك مش اكثر. Okay، وفوتت الجول وفوت فيي جول، انه ما فيها ايحاءات؟ جول قال انه ايحاءات ايه، ما قلت لك انا هالمرة عم بكون جريئة، وانا ليك ماني من النوع بتخبى بين ايدي وبين السطور وبين القصص. انا شخص اليوم بما انه تهاجمت هالقد، so انا جرأتي ما لها حدود بقى، so ما بقى خاف لانه تهاجمت بلا سبب، so اليوم عم بعطيكم سبب، تفضلوا خذوا cadeau. عرفت شو قصدي؟ This is the point. اول مرة عم كون جريئة عن جد. بمين عبالك تفوتي عندي مشكل. عمين عبالك تعملي جول؟ ايه soon في football، بحب ال football يعني بتابعه هيك بطريقة فيها ايحاءات يمكن حسب الواحد كيف بيسمعها، بس انه انا بالعكس لقيتها جريئة بس مهضومة بذات الوقت. هيدي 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 هيدا فيكم هيدي تنتقدوا هلا قد ما بدكم، والكم حق اكيد. الن حق. ما بيوقف تليفوني، يعني صار لي هلا كم ساعة ماشية. اف. شو صاير بالبلد؟ طيب ليك، وليه نقيتي جاد يكون معك بال انا ما نقيت، هي ثقة بالموضوع هيك، لانه نحن كان عندنا حفلة، انت بتعرف بعد ما عملت كل هالاغاني صار عندي حفلات و tour وقصص، تعرفت عليه بحفلة بالمانيا، صرنا كثير قراب وكثير اصحاب، so انا كثير برتاح معه، يعني انه اصحاب as friends. هو صوته انه كثير انه he's romantic، يعني بيغني بطريقة صوته كثير حلو romantic، ونحن اصحاب يعني ارتحت معه. فجاد كمان انه من النوع بمحل ما عمل كتير كليبات واغاني حلوين وهيك، صوته ما قدر حلو. يدحش، ما قدر يبرز حاله بال domaine الفن، so يمكن بهالطريقة انه لانه اصحاب بطريقة ما انه I can push him يبين اكثر. بالايحاءات الجنسيه؟ لا ما خلص، بس بدك تكون جريء اليوم ليحكوا ليك تفضل. قد ايه اوقات تعمل كليبات واغاني كثير انه عادية، ما حدا بيحكي عنها، وبتدفع مصاري طيب أنا وبتدفع ملايين دولارات، واذا بتعمل طجه بالبلد، وانا بعرف العبها وانا بنت ذكية بهالقصص وبعرف كيف بشغل الراي العام، وهالطريقه الوحيدة اليوم تشهر حالك، لانه ما بقى دارج واحد اليوم يكون كثير كلاسيكي وكثير مثل العالم، كثير in the box. انا شخص I'm out of the box وبفكر بطريقة شوي يمكن متحررة، بطريقة اجنبية اكثر، لانه بتعرفي اغاني اجنبية بتمرقون كلها فيها إيحاءات، صح. كلها ايحاءات جنسية، وما بتقولوا شيء وبتنزلوه، ما عندكم مشكل، بس لانه نحن ماكلين بطج البلد وبتخبطوا وبتجنوا وبتبلشوا تسبسبوا وتعملوا قصص انه عادي. بس انا ما بخاف من شيء وانا قد المسؤولية، يعني ما بالعكس هذا الشيء بعمله اكيد مقتنعة فيه. And you're proud. طب عندي شيء ثاني، في يعني نحن عم ننتقد مثلا جد انه صوت حلو، بحاجة لميريام كينك لتشهره؟ اكيد مش تشهره، بس لانه انه جاد عمل كليبات انه كثير حلوين وكثير مرتبين. يعني انت مع انه وكل انت شيء. يعني مع انت انه الصبية الحلوة لما بتعمل صور شوي جريئة او هيك خلص بتصير هي بال class A، وخلص العالم بتصير كلها بدها رضاها لحتى انه ليك ما في شيء اسمه، انت هون بلبنان عايشين class A و class B و class C، ما في شيء اسمه class، في شيء اسمه شخص مشهور اكثر من غيره. في شو قصة ال class اليوم؟ اليوم ما بقى طبقات. من 10 سنين، مثل 20 سنة، اليوم في كثير فنانين عملوا class class، ما حدا بيجيب سيرتهم، ما حدا بيحكي عنهم، وبيقولوا لي طب مريم نحن بندفع نص مليون دولار لنعمل كليب، تجي انت بتطجيها وبتخلي كل السحب. طب كيف؟ طب ما هن منهم جريئين، ما عندهم. شو بدك تعطوني يشلحوا؟ ما منا قصة يشلحوا، انا it's my character. في كثير بنات عم بيشلحوا ما عم بينحكى عنهم، please بيشلحوا بيتمسخروا، بس انا بمحل ما جريئة، بس انا على الشيء الاجنبي اكثر من هول cheap girls، ماني cheap. يعني اذا بتقارن بتشوف الموضوع في شيء مثل الاجانب اكثر من هول البنت اللي بدها تلعب بدها تبيع حالها للعرب وللمدري شو، انا ما خصني بهالقصص، بس هون العالم ما بتشوف، منا ذكية enough بتشوفنا لبنانية عربية بتفكر انه ميريام she's a dirty person عم تعمل هالشيء لما تعمل مصاري او شيء. بالعكس انا يمكن من الفن انه صحيح عندي حفلات وهيك، بس عم بشتغلها بطريقة very professional، يعني ماني من النوع انا بدي اقول لك شيء، بدي خاصة كرمال بين ابدا ابدا. وأنا بدي ولع قلبك نار. انا اللي نزلتيها انا بقول لك مهضومة الغنية، قال لك انا قطعت عندي ما كنت جريئة، بالعكس انا بس المايو كان جريء ولا قلبك نار، فتت بطريقة very classical بالفن بالعكس. okay بس رجعنا ليه وصلنا وسعني هال terms والتعابير. أنا والله انا انا بس لك تعرفي شغله، انا كل الصحافة لحظة اليوم كل الصحافة عم بتدق لي. مش بدي بالصحافه، انا مش انا هلا ما بدي حدا، انا هلا اذا سمعوا ولا لا، انت هلا ناطره الصحافة ليشهروكي؟ ما الصحافة عم بتعاني. انا ما بدي انشهر انا لك ايه، ما قصدي يكتبوا عنك ايه، ما الصحافة عم بتعاني، مش حدا، كل واحد اليوم صار عنده على ال social media تبعه صار هو اهم صحافة اليوم. يعني اذا خلص ماني شو بدك عم بتحطي راسك براسهم، انه بالعكس عم مش راسي براسه. انا بس بدي اقول لك شغله، انا راسي اجنبي شوي صحيح، انا معك وعندي، بس انا بحب مثلا اوقات بيعملوا مثلا video clips برا، حتى بيونسي بتعمل يعني قصص بتلبس string وبتهز فرجي حدا بيقول لها شيء. فرجي عامله MILF، فرجي عامله MILF بتموت بلا من فرجي، ما عم بقول لا، over over sexy. لو انا عملت محل فرجي شو كان صار؟ لا لو غنيتيها بال anglais، لو عم بتغني بال anglais وقطع كلمات بال anglais، يعني مثلا لو قطع sex و fuck بال English ممكن نتقبلهم، بس لما بدي عم بسمعهم بالعربي عن جد تقال. لا بس it's not about this. في اسمعها انت ومعي، في اسمعها من عندي انا. ايه كثير حلو، انا كثير حبيتها. انت اكيد بدك تحبيها، ما انت مسجلتيها انا غنية، معقول ما تكوني حبيبتيها؟ طبعا شو مقهورين لشو معصب؟ والله ماني معصب. Take it easy. Listen مريم، انا بالنهاية انا ما بغني ومش عم بعمل. انت you're young و you're I know، انا I'm والله I'm so open minded بالعمر وهيك بيتعقدوا شوي. بس اسمعي اسمعي هات لشوف قد ايه اخذ وقت تسجيل؟ ماشي دغري دغري اكيد. الجول يلا خلينا نشوف معك. فوتت الجول فوتت الجول حلوة. ما rhythm عن جد. Rhythm حلو ما بقول لا. يوسع كمان. فتنا على الملعب نلعب مع برشلونة. برشلونة. اها. انت برشلونة ولا مدريد؟ اجى بعيون الجول. اسمع اسمع لمقطعك تغني فيه، يلا. دي مش قدي انا قبلت وطي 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 شوي. مش قدي انا قبلت التحدي. ايوه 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 ميريام. ويلا. انا بقول لك okay fine، اذا ال football شغله، let's enjoy, let's have fun, life is easy، ما بدها هالقد تحكوا لي لهم بالعرض. لا لا لحظة، عدل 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 بس انا بدي اقول لك كيف؟ انا هيك بقولها. لا انا بدي اقول لك شيء، انا مع انك تغني اللي بدك اياه، انا غنيها على ال football وكل شيء، بس تعلم عرفتي كيف؟ طب عيدي ما بعرف وراي. بقولها، لا صعب. عيدي وراي. شو اسمها؟ كارول، كارول، كارول بتخش سماحة؟ كارول سماحة بتقول واللي قدرنا ما بعرف شو. هيدا يا عمري. بتقول بتقول طب انا لو بدي اقول محلها كنت بقول غير تطلع، انه كل واحد عنده طريقه. Okay. هي بالعربي، بالفن العربي إيه، بس بيقولوا ما انا بتطلع معي ميريام بتطلع أنا بتطلع شو بعمل؟ Okay okay خلص okay. انا عتيبي الصراحة، شو بدي اقول لك؟ إنه انا هيك هي كل العرب. طب اذا عم تنزلي على الايه، اذا رحنا هيك كيف تطلع؟ ولا سؤال هلا. انا مش بعرف. انا بقول انا هيك. ما عيدي عدلي اياهم لشوف. انا كنت فنوجه ودلوعه هيك بطلع الاحمر. انا ليك قلت انا. حلو حلو ميريام. ميريام بتعرفي انا مؤمن عن جد مش مهضومة، it's cool. لحظة حقول لك شغلة، أنا بكون جدا صريح معك، بقول لك أنا مؤمن بفن الحوار وبفن تقبل الآخر، ولكن حتى الانتقاد، حتى اليوم بدي أطلب من المستمعين أي انتقاد يكون لا أنا بدي تنتقده، بالعكس. حينتقدوا، وأنا انتقدت، أنا انتقدتك، ما عندي مشكلة، I don't care. أنا بمحل كثير واثقة من حالي، I know what I'm doing and I'm sure about myself. يو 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 قوس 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 بدك تنزل على النيابة، روقي طولي بالك. لأقول لك شغلة، أنا مع فن الحوار وفن إنه نتقبل الآخر شو ما كان، ولكن أيضا كمان إنه الفن هو كمان بس العتابة والميجانو، لا الفن is entertaining, wanna have fun, wanna go clubbing. Eeny meeny gets eeny meeny riser، يلا عرفت هيك؟ عرفتيها؟ بتعرفيها؟ خلص مش كل شيء إنه serious والفن الأصيل وما بعرف شو، في فن à la كلينك. Okay هيدا فن à la كلينك، خلص نحن نعتبره فن à la كلينك. Okay مبروك ميريام يعني و هلا في غنية جديدة كمان. شو بتقول؟ هلا soon كمان غير الجول شو في؟ عايزة أطير فوق في السما، بس أنا هيدي كمان غنية كتير قوية. ايه بس أول مرة بغني مصري. اها كيف تقول؟ سمينا شوي منها. ما في هلا، لا ما في. بس عايزة أطير فوق في السما، ميريام كليم قريبا في المصري. Yeah قريبا كمان. Okay طيب اخذي nap انت هلا مسطحة رايقة ولا كيف انه شو الوضع؟ لا معصبة قلت لك لأنه سرب كثير ما كان وقته هلا. خلص شو بدي اعمل؟ هو امتى كان وقته اصلا؟ مش هلا، كان بعد شي 1 week. ليه؟ هو بمناسبة شو انتم عاملين football؟ شو في ليه؟ الليغا؟ ما في شيء بس ليك عم بدق التليفون من جوا. ايه شو football هلا بكره حطوا جول. ليك نزل دقيقتين وشوي، هو اطول شوي الكليب ولا كيف؟ لا بعد ما هلا بدنا ننزله اليوم عشية، لا كثير حلو للاخر، بعد في قصص بس هن نزلوه لانه تسرب، بعد هلا رح نزله عشية اليوم مضطر. Okay anyway okay see you bye. See you, take care, bye. Bye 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 bye. الو الو جاد كيفك؟ منيح، مين؟ معك محمد قيس من اغاني اغاني بعز العجقة. ايه حبيبي كيفك؟ تمام، انت على الهوا جاد، تمام؟ حبيبي محمد تمام، وانت؟ انا منيح يعني. بدي اقول لك اول شيء نزل الكليب، مش عارف اذا بقول لك مبروك ولا شو بقول لك. شو بدك تقول لي؟ شو بدي اقول لك؟ انت قل لي. مش على بالك تقول لي غدرتني كمان بتقول لي على الهوا. ليك مريم كانت معنا على الهوا قبل هلا لانه تسرب الكليب وحكينا معها وجاد. ايه حبيبي. ايه وكانت عم بتقلنا انه انا صراحة عم بحكي كنت والمستمعين كنا عم نقول عن صوتك قديش حلو وقديش انت كتار راهنوا وقالوا انه انت من بعد اعتزال فضل شاكر انك انت بخامه صوتك وباحساسك اللي عندك اياه يعني فنان صوت راقي وحلو وجميل، وغنيتك تعا يا حبيبي خدني روح انا بتذكر قديش اخذت ضجه وبعدها اليوم نلعبها على الاذاعات. يمكن الاعلام مقصر بحقك، انا اكيد أنا معك 100%، الإعلام يمكن مقصر بحقك إلى حد ما، شو اللي خليك تعمل ديو مع ميريام كلينك؟ خبطة إعلامية. بس كرمال انه خبطه اعلامية. بس كرمال خبطه اعلامية. ما بتخاف انه تاثر على محبينك، على العالم يمكن اللي بيعرفوا صوتك؟ لا، الناس بتعرفني شو بغني وشو بقدم وكذا، بس الاعلام اللبناني لازم يستوعب انه في حدا اسمه جاد خليفة موجود بالساحة الفنية، فنان لبناني معروف عنده 25 غنية، صاروا 6 سنين بيناطح لحاله، ما حدا قال له شيء، بس عمل غنية اسمها جول قامت الدنيا وما عادي. كمان هيدي ما انا كمان عم بلعب عن ذكاء مش عن غباء. لا اكيد. انا بده يتقبل احترم رايهم، ما بده يتقبل كمان هو حر. ما بتخاف تعمل ردود فعلي، ردود افعال سلبية عليك؟ ما حتعمل شيء، شو بدها تعمل يعني؟ ما بحس محمد شو بدها تعمل. عندك عتب على الصحافة اللبنانية وال اذا بدك والشركات يمكن اللي انا بفهمك لحد ما كثير كبير. محمد حبيبي تقبرني، انا قلت لك صار لي 6 سنين بغني بلبنان كله، انا ما عامل ولا حفلة. على TV ك MTV ما حدا ولا يوم دق لي قال لي جاد انت فنان عندك 25 غنية وفي شي 6 7 ضاربين مغرب عربي وبكل العالم، مثل تعال يا حبيبي اقول لك غلط، تعال نستضيفك ب program. هلا انا ماني من السودان وماني من افغانستان، انا لبناني، فنان لبناني، انتم عم تضووا الضوء على فنانين غير لبنانيين، فوينكم؟ معك حق. بس هيدي باختصار يعني. وانا قدمت اغنية مريم، شخص بحبه كثير، ومريم عادة ازياء ومثيره للجدل بلبنان، فحبينا نجرب يعني هذه التجربة مش غلط. بعدين عم نحكي عن شو عم نحكي نحن؟ لانه مريم قالت انه بصريح العبارة انه ايه فيها ايحاءات جنسية ومنا ومقصوده الايحاءات الجنسية اللي قالتهم. هي قالت هيك، بس انا عم نحكي عن ال football. انت نيتك football. انا نيتي football. طب خلينا سمعنا شيء بصوتك الحلو. شو صعب من بعد العمر يتغير احساسنا، تصير الدنيا تشتي زعل بيتغير كل شي براسنا، كل شي كان وهم وصدقته، احساسي ما بعمري فقدته، حياتي كلها كذبة كبيرة واللي راحوا ما بينردوا. تسلم هالصوت جاد. شو حبيبي؟ بدك توقفه للكليب ولا حتضلك مستمر فيه؟ حتدعم ولا رح تنكره بعد فترة؟ لا ما حنكره. خلاص مصر؟ مصر. طيب موفق حبيبي محمد. حبيبي انت موفق حبيبي، الله يقويك حبيبي. حبيبي شكرا جاد، bye. يعني صعبة ال scoop سقط من ايدينا، يعني ان شاء الله تكون كل ال scoop ات اهم من هيك، بس انه بتعرف حاسس انه في انه بفهم انه زلمة وصل لمحل مثل الحيط مسدود، بس هذا ما بيبرر، هيدا ما بيبرر انه اليوم نحن فينا نروح للغلط او نستهتر بموهبتنا. الموهبة اللي عنده اياها منا هينة، والصوت اللي عنده اياه منه هين. واضح اكثر من هيك ما كنت بدي بقى افوت معه، لانه بعرف يمكن واضح عن زعل، عن يأس، وعارف كان انه وين هو واصل.